Fachkräften fehlt. Ausländische Personen, die bei uns in einem Heilberuf arbeiten wollen, müssen in Deutschland auch anerkannt. Für jeden, der nach Deutschland kommt oder in Deutschland ist und einen ausländischen Abschluss hat, einen Rechtsanspruch. Einen Rechtsanspruch. Beweisen kann, was man machen kann. Deswegen, ich finde es sehr schön. L'anerkennung. شنو هي L'anerkennung. هاد الفيديو هادي ان شاء الله تخرج مستافد وكل شيء واضح قدامك ان شاء الله، step by step. غادي نوضحوا بعض الامور اللي صراحة حتى حد ما تيهضر عليها، إيه خاصني ضروري نوضحها انايا ونستغل الفرصة ديالها. ومعنا واحد الضيف ديال الشرف ان شاء الله، هو اللي غادي يورينا كيفاش غنديروا l'Anerkennung، بحكم هو اللي كان عاوني باش صاوبتها. إيه ما نتعطلوش، مختصر المفيد، تلاقاو مورا ال intro. وسميتني القرش. So شنو هي l'Anerkennung؟ بكل بساطة Anerkennung هي واحد الاعتراف بشهادة، بغات تكون بكالوريا، بغات تكون sixième، بغات تكون ديبلوم et cetera. Okay، هو اعتراف بالشهادة من طرف الدولة الألمانية. Okay مزيان. علاش مهم l'Anerkennung؟ L'anerkennung بكل بساطة علاش مهمة من الطرف ديال Schule؟ حيتاش حنا كنهضروا هنايا اننا بغينا نترشحوا. Okay انا ما تنهضرش على الناس اللي كيمشيو Arbeit، كنهضر على الناس اللي كيمشيو Ausbildung. الناس اللي كيمشيو Arbeit باش كدير l'Anerkennung ديالك كدوز واحد ال période ديال تقريبا ديال العام باش كدوز test باش كتولي anerkannt، كتولي معترف بك. Okay كتكون déjà عندك الدبلوم. Okay مزيان. حنا نهضروا دابا على l'Ausbildung، كنهضروا يا على عندك الباك، يا عندك شي شهادة et cetera. Okay حنا نركزوا على الباك ولا ال sixième. ال bac ال sixième علاش خاصك دير لهم l'Anerkennung؟ حيتاش الا ما عندك حتى شي ورقة المانية، انا هكا غنشرحها لك، الا ما عندك حتى شي ورقة معترفين بها les Allemands ومكاشين عليها ومعترفين وعاطينك الضوء الخضر، ف Schule ديما كيكون عندها تخوف. Okay علاش اصلا Anerkennung Schule اللي تطلبها، ما تيطلبهاش l'Arbeitgeber، Schule هي اللي كتطلب l'Anerkennung. Okay هذه من جهة. بشحال كدير l'Anerkennung، فين كدير l'Anerkennung، واش l'Anerkennung ديال كل ولاية كتقبل. هنا غادي نوقف وغادي نشارك معاك التجربة ديالي وغادي تفهم. مثلا انا كنت درت ديال Sachsen، ديال الجهة فين كاينه لايبزيج. Okay مزيان، واحد ما يوديك مزيان في هاد اللقطة هادي، انا درتها وما درتهاش. كيفاش؟ ال période فاش كنت كندفع l'Ausbildung انايا، ولا فاش لقيت l'Ausbildung، ما كانش قادني الوقت بزاف باش تخرج ليا l'Anerkennung. شنو دارت معايا ال Bundesamt؟ عطاتني واحد الورقة، انا لقيت الايميل نخليها لكم هنايا، واحد ال preuve للشركة او لل Schule انه هذا الانسان راه الورقة ديالو باش يدير l'Anerkennung راه كاينين عندنا، وها هي هو الدليل. تيجي لهنا وغادي يقرا بلا ما خرجت l'Anerkennung ديالو. Okay كتكون ك preuve. Anerkennung بكل بساطة هي واحد ال preuve، دليل. نتمنى انا كنحاول نبسط le maximum باش تفهم. جيت لالمانيا وطرا لي المشكل ديال Kündigung اللي كنت هضرت عليه، حاولت ندفع ولايات اخرى بحال مثلا الولاية ديال تورينغ اللي كاين فيها انا دابا، دفعت وقبلوني، ما كاينش اللي ذكر لي حتى شي غرام ديال l'Anerkennung، ما كاينش اللي ذكر لي l'Anerkennung. شنو تيعني هادشي؟ L'anerkennung هي غير واحد الوسيلة باش تجي، تا كتجي وكطلب منك Schule انك دير l'Anerkennung ديال ديك الولاية. مثلا par exemple درتي ديال ساكسونيا، يعني درتي ديال Sachsen، وكتب لك وتقبلتي في شركة كاينه مثلا في تورينغن او في بادن فيوتنبرغ، كتمشي لبادن فيوتنبرغ كتمشي بها هذيك اللي عندك، كتقضي بها غرض. Okay كتقضي بها غرض، تقول لهم ها هي راه عندي ديال Sachsen، كيقول لك ودي راه خصك دير بادن فيوتنبرغ، ولكن راه مع ذلك كيقبلوك. علاش؟ حيتاش انت عندك واحد ال preuve. Okay كيقبلوك، كتمشي كيخصك تعاود دير process ديالك تما فاش كديرها. بحال مثلا انا يلاه خرجت لي دابا هادي يومين، خاصني دابا نخلصها. هاي okay. يلا خرجت لها، يلا دابا عندي l'Anerkennung. انا من نهار جيت ما كانش عندي l'Anerkennung، كان عندي غير واحد Brief، واحد الورقة اولا واحد الايميل هاد الانسان راه l'Anerkennung ديالنا هي كتصاوب عندنا بلا ما بدا ال Ausbildung ديالو، بلا ما صيفط لينا داكشي اللي خاص. Point final. نتمنى نكون شرحت وتكون فهمتي هاد ال point ديالي قلت. ما تيهمش درتيها في بادن فيرتمبرغ، ما تيهمش درتيها في ساكسن، ما كيهمش درتيها في تورينغن، ما تيهمش درتيها في le nord، ما كيهمش. المهم هي كتبقى ك Brief. Okay. و اللي شفت Anerkennung عندها واحد الوزن هي ديال بادن فيرتمبرغ، ما عرفتش علاش، mais هي صراحة ما كاينش اللي يقول لك غرام. ولكن نعاودوا اللب ديال الموضوع انه خاصك تكون عندك Anerkennung في جيبك، او اللي يكون عندك Brief داك الايميل انت صيفطوا لك واحد الايميل، قول لهم عافاكم صيفطوا لي واحد الايميل comme quoi باش نصيفطوا لل Schule راني درت l'Anerkennung، باش غير هذاك نيت هو تدفع به. يا ربي تكونوا فهمتوا. Klar. Donc هذه فيما يخص الدور ديالها. المدة فاش كتخرج كل واحد على حسب. عاوتاني نقول لك من ال Erfahrung ديالي، القصة ديالي، انا كنت هضرت مع واحد السيد كي كنت انا باقي في المغرب، والله عمر غادر ما منصب عليه ما والو. كنت في المغرب وكان وصلنا به واحد صاحبي وصيفط ليه الورقية ديالي اللعيبات، كنت خلصتو في 3000 درهم. هي كدار ما بين دابا هادي ديال ساكسون نخلص فيها 280. الناس اللي غيديروا ساكسون 280 غتخلص، قال لك شي واحد كثر ما المهم الاتعاب ديالو ماشي مشكل، ولكن ما يطلبش لك شي ثمن خيالي. بعدا انا قلتها من دابا ديال زاكسون 280، انا اول مرة نعرفها. Okay مزيان. Donc باش ما يضحكش عليك شي واحد. كنت باغي نديرها في بايرن، عطيته ورقية كدا، الشهر الاول ما كاين والو، الشهر الثاني ما كاين والو، الثالث بدا تيتعطل، الرابع قلت ليه شوف، قلت ليه راه تعطلتي عليا بزاف وما قال لي شوف، قال لي واحد البنت دفع ليا موراها، يعني انا قبل من ديك البنت، وديك البنت خرجت ليها l'Anerkennung مازال، وانا كنثيق في داك السيد 100 في الالف. علاش؟ حيت في الاخر رجع ليا فلوس. كون كان ماشي vrai هادشي كون كان شي حاجة اخرى. Okay. Donc ال période كتكون ما بين 2 mois حتى 6 mois. فات 6 mois راه عارف بلي كاين شي مشكل تما، جلاو لك وراقي ولا شي حاجه. Okay فيها شوية ديال dérangement، فيها شوية ديال stress، mais كتبقى احسن حل. احسن حل هو يكون شي واحد هنايا اللي عنده، فهمتيني، اللي عنده بعدا النمرة المانية واللي عنده les e-mails، عنده Kontakt مع ال Bundesamt. شي حاجة اخرى ما كاينش. Klar فعلا في المغرب راه يمكن، ولكن كيكون عندك avantage الا كان عندك شي واحد هنايا يخدمها لك. Klar مزيان. انا هنا تنقول لك كلشي، ما تنخبي والو، باش ما نقولش لك لا نبقى نكذب عليك. نعطيك الزوين الزوين، الخايب الخايب. الزوين، الحاجة الزوينة هي انه اي ولاية درتي فيها l'Anerkennung راه غتجيبيها، ومن بعد ديك المدرسة الا ما كانتش في ديك l'Anerkennung في ديك الولاية غتقول لك ديك المدرسة دفع l'Anerkennung ديال هاد الولايه، وديك الساعة ما عندكش مشكل حيت انت déjà راك مشيتي. حنا اهم حاجة هو انك تمشي. Klar مزيان. ال prix ديالها كيكون ما بين المهم على حسب الولايات، ال maximum هو 300، 300، 400. كانت واحد الوقيته صاحبي ب 600، ما عرفتش انايا واش كانوا كيضحكوا علينا ولا ما نعرف، ما عرفتش. المهم maximum 300، 400، ال maximum 4500 درهم كاع الا بالموت. Klar هذا ما كان. ودابا بلا ما نطولوا ندوزو l'étape الاخرى، وماشي انا اللي غادي نديرها حيت انا ما تنفهمش فيها، donc كنخليكم واحد السيد هو اللي يخدمها معكم étape par étape. السلام عليكم الدراري وبنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم شي وحدين فيكم كيعرفوني قبل، شي وحدين باقي ما كيعرفونيش. المهم سميتي رشيد، انا دابا كندير ال Ausbildung als Pflegefachmann هنا في المانيا. و déjà جيت مع محمد في الفيديو ديال كيفاش تلقى contrat، وعاودت على راسي انا كيفاش لقيت ال contrat، كيفاش شفت سبعة ديال les Vertrag. اللي باقي ما شافش الفيديو يمشي يرجع يشوفو، راه sûr certain راه غادي يفيدك 100%. المهم اليوم وصلت الوقت انا نديرو لكم فيديو ديال l'Anerkennung، كيفاش دير l'Anerkennung ولا المعادلة ديال البكالوريا ديالك في البايرن. من شي شركة كيقول لك راه كنحتاجوا المعادلة ولا كنحتاجوا l'Anerkennung ديال الباك ديالك، كتقول لهم okay، واش يمكن لكم تصيفطوا لي واحد ال Bescheinigung ولا واحد غير ايميل مثلا يكون فيه غير ال Daten ديالك، يكون فيه غير المعلومات ديالك والمدينة فين تزاديتي والدولة ديالك، صافي. Une fois شي شركة ولا شي Schule كتقول لك واخا وكتصيفط لك داك ال Bescheinigung ولا كتصيفط لك ايميل بسميتك بلي راه كتحتاجوا l'Anerkennung، غادي تهز داك الايميل، غادي تخرجو sous forme PDF، تخرجو كورقه. المهم غادي دير ليه في الاول PDF، مورا غادي تخرجو كورقه. دابا غادي ندوزو l'étape الثانية. هي عندك ثلاثة الحوايج خص يكونوا بين يديك: ال bac original وال photocopie ديالو، ال relevé de notes وال photocopie ديالو، ال passeport وال photocopie ديالو. هاد ثلاثة الحوايج غادي تكادهم تحطهم في واحد الملف بوحدهم. ثالث خطوة اشنو هي؟ كتمشي تاخذ rendez-vous. المهم الناس اللي باغيين، حيت ثالث خطوة هي légalisation، donc ال photocopie خصها ضروري تليغاليزا في القونسول، يعني كتكون légalisation في القونسوليه. كاينين جوج ديال الحوايج، soit بديت ليغاليزي في TLS اللي كاينه في كازا، soit بديت ليغاليزي directement في القونسوليه اللي كاينه في الرباط. ولكن جوج الحوايج، الا مشيتي TLS كازا راه كتمشي بلا rendez-vous، كتدخل كتشد النوبة مثلا الا كان بنادم كثير كتشد النوبة ديالك وكتليغاليزي عادي normal بلا rendez-vous بلا والو. الرباط لا، الرباط كتدخل ال site تاع القونسوليه في البلاصة اللي فيها légalisation ولا certification de copie، على ما عقلت certification de copie، كتورك على هذاك على داك ال lien، كتعمر les infos ديالك، كتختار النهار اللي بغيتي، الساعة اللي بغيتي، صافي كتخرج داك rendez-vous كتامبريمي، حيت هذاك ضروري النهار تمشي للقونسوليه. ها انت دزتي l'étape ديال تاخذ rendez-vous من القونسوليه، ولا غادي تمشي لكازا انك تليغاليزي في TLS ديال كازا. عندك حاجة اخرى اشنو هي؟ واحد ال lien راه غادي تلقاو واحد ديال الفيديو ديال ال Antrag، واحد ال Antrag كتعمرو ديال المعادلة، واحد ال Antrag ديال انه كتكتب فيه les infos ديالك، علاش باغي سميتو، علاش باغي هاد ال Aus، علاش باغي زعما هاد ال Anerkennung. كاين واحد البلاصة فيها كتكوشي، كتكوشي بلاصة ال Ausbildung، انني باغي ندير ال Ausbildung، صافي كتعمر les infos ديالك complet في داك ال Antrag، كتخرجو حتى هو. هادشي كامل اللي قلت دابا خصو كامل يكون ورقة، يعني كامل خص هادشي يخرج كوراق. موراها غادي تمشي تقاد ليك واحد ال Lebenslauf. ال Lebenslauf اشنو كيكون فيه؟ ال Lebenslauf ماشي بحال ديال انك تدفع، ولا ال Lebenslauf انك تدفع شي خدمة ولا تدفع شي Ausbildung ولا شي بحال هكاك، لا. ال Lebenslauf كتكون فيه التصويره ديالك، les infos normales، يعني السمية، الكنية، الايميل، نمره التليفون، امتى تزاديتي، المدينة، البلاد، هادو كيكونوا ديما في الفوق. يعني المدة اللي قريتي كاملة كتكتبها détaillé، كتكتب مثلا من 2014 حتى 2017 مثلا، يعني كنبقى نخربق ولكن المهم 2014 حتى 2017 قريت في سميتو في ال primaire في هذه المدرسة الفلانية الفلانية. هادشي كتكتبو بال Deutsch، الناس اللي عندهم Canva ولا ChatGPT غادي يقاد لك داكشي. كتكتب من السنة الفلانية حتى السنة الفلانية قريت في المدرسة الفلانية، اش من niveau قريت، كتنقز لتحت كتكتب عاوتاني من السنة هذه حتى السنة هذه قريت في الاعدادية فلاني، ومن السنة هذه حتى السنة هذه قريت في الثانوية التاهيليه فلانيه. هاد Lebenslauf وكدير في الجنب عاود كدير loisirs ديالك، ال hobbies، اللعيبات ديالك كديرهم. المهم Lebenslauf يكون خفيف ظريف، ما يكونش شي حاجة اللي معمقة وما تذكرش فيه شي Erfahrung ولا شي stage ولا شي حاجة، كتذكر غير المسار الدراسي ديالك، يعني من اش من سنة قريتي حتى اش من سنة قريت في هذه المدرسة الابتدائية، من السنة حتى لهاد السنة قريت في مدرسه اعدادية، من هاد السنة لهاد السنة قريت في مدرسه في الثانوية التاهيليه. Okay Lebenslauf حيدناه. هاد الوريقات كاملين دابا اللي قدوينا عليهم، soit ثلاثة ال photocopies légalisées، original ما كنصيفطوش، كنصيفطو غير الفوتوكوبيات. فوتوكوبي هنا كامل كندوي غير على فوتوكوبي، ما كايناش شي حاجة كتمشي في ال Anerkennung original من غير ال Antrag، كتخرجو sous forme couleur وكتكتب بيديك، فهمتيني، كتكتب بايديك صافي. هادشي كامل وكتخرجو، كتهز واحد l'enveloppe A4، كتدير فيه داك الايميل اللي صيفطات لك الشركة ولا Schule، كدير فيه داك ال Lebenslauf، كدير فيه داك ال Antrag، كدير فيه دوك فوتوكوبيات ثلاثة légalisées، soit ديال passeport، soit ديال relevé de notes، soit ديال الباك. فوق داك l'enveloppe كنكتبوا فيه واحد العنوان. اشنو هو داك العنوان؟ العنوان كتلقاه في داك ال Antrag، ال Antrag اللي déjà قلت لكم كتعمروه، غتلقى واحد المربع في التحت فيه واحد العنوان، داك العنوان ولا تكتب من الفوق. واللور غادي تكتب العنوان ديالك انت ديال المغرب ولا الدار اللي فيها انت، المهم العنوان ديالك انت الخاص. كتسد داك l'enveloppe ياك، كتصيفطو لذاك العنوان اللي درتي، يعني كتصيفطو هنا لالمانيا للبايرن، مكتبه المعادلة اللي كاين في البايرن. وكيفاش كتصيفطو؟ عندك جوج ديال الطرق، عندك يا تصيفطو مع DHL يا تصيفطو مع MT Express. انت ديك الساعة تقلب كل واحد وفاش كيصيفط، كاين اللي كيصيفط مع MT Express، كاين اللي كيصيفط مع DHL، ولكن كنصيحه ننصحكم تصيفطوه مع DHL، كيجي دغيا واخا غالية صراحة، غالية مع DHL غالية صافي، وكيجي داكشي مأمن. راه une fois كتخرج l'Anerkennung ديالكم راه كيصيفطوا لك ايميل كيقولوا لك عطينا شي adresse هنا في المانيا نصيفطوا ليه الوريقات. ديك الساعات حركوا التليفونات ديالكم، شي واحد كتعرفوه في المانيا كما كان تعطيوه l'adresse ولا تعطيوه زعما تعطيوه l'adresse ديالو لذاك الايميل، راه une fois كتوصل l'Anerkennung راه صافي كتاخذها. هادشي اللي كاين، نتمنى يكون هذا الفيديو ما جاكمش طويل وممل. ان شاء الله نتسنى باقي يجيو فيديوهات اخرين، باقي نعاود لكم بزاف د الحوايج، كاينين بزاف ديال الحاجات باقي جايين في الطريق ان شاء الله، وكنتمناو لكم التوفيق. الله يسر الجميع، الله يحفظكم.